ما تقلقش برشا، معناها شوف اولا معناها اسمع. اي، بدون احتكار الكلمه، تفضل تفضل. يولي مجال باش نتجاوزوه ونعالجوه. انا نفهم انه سي سمير يقول انه الاتحاد لا يريد اسقاط الحكومه. وهو كذلك. اما ما نفهمش انه يقول ما فماش مؤامرة ولا ما فماش. كيفاش انت؟ هو الاتحاد ما مش مشارك، مش مشارك. احنا زاد مقتنعين انه الاتحاد مش مشارك، اما كونه فما ناس، تو فما ناس تتصل بالسفارات وتقول لهم راهي الحكومة هذه ستسقط في مارس واحنا محضرين حكومة بتاعنا، واتصلت بالمسؤولين هذوما الاوروبيين والامريكان اللي جاوا لهنا وقالوا لهم راهو اصبروا شويه، ما تعطيوش القروض، وراهي تونس تو ما تحتاجش اعانات وحتى ما تحتاجش استثمار، وهنا هذه الحكومة راهي ماهيش قايمة بواجبها وهاي باش تجي حكومة اخرى.